السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. إذا نكمل مع الدرس les déterminants possessifs. إذا الآن راح نشوفوا مع les activités من كراس النشاطات كاي d'activité page 44-45. إذا نشوفوا avec la première activité. complète le tableau ci-dessus، يعني املأ الجدول هذا. شوفوا الجدول فيه دو كولون، يعني خانتين، الأولى فيها les adjectifs possessifs والزاوج adjectif démonstratif. alors نشوفوا مع la première phrase. Ces abeilles bougent leurs ailes sans arrêt pour faire du vent. إذا هاد النحلات هم يحركوا الأجنحة تاعهم بدون انقطاع كي يشكلوا نوع من الهواء، الريح. إذا هنايا واش عندنا adjectif possessif ou bien adjectif démonstratif. إذا كما نشوفوا هنايا في بداية الجملة سي معناتها adjectif démonstratif. إذا نكتبوها هنايا يعني اسم إشارة هاته. La deuxième phrase. Nos parents sont partis à la Mecque. والدينا ذهبوا إلى مكة. nos parents. إذن no تدل على أننا نحن عندنا والدينا. إذن parents شوفوا راهي في الأس دونك راهي بلوريال. بيسك راهي بلوريال لازم le déterminant possessif يكون aussi au pluriel. لو كان مثلا حكينا غير على أبي ما نقولوش nos pères، نقولوا notre père. ولا على أمي نقولوا notre mère. أما هذا كيكون لا بوسيسيون، يعني الحاجة اللي نملكوها حنا تكون في المفرد. أما إذا كانت في الجمع يعني الوالدين جمع parents، دونك ما نستعملوش notre، نستعملو no. إذا no هنايا c'est un adjectif possessif. Troisième phrase. Cette fleur sent très bon. هذه الوردة تفوح منها رائحة طيبة. sent très bon. cette fleur. alors cette fleur هذه donc هذه يعني cette c'est un adjectif démonstratif، اسم إشارة. La dernière phrase. Notre boulanger travaille toute la nuit pour préparer ces délicieux gâteaux qui se trouvent dans la vitrine. alors شوفوا مليح. notre boulanger l'agent هنايا l'adjectif هنايا هو l'adjectif possessif يعني تاع الملكية notre. شوفوا هنايا notre ما استعملناش نو. لماذا؟ لأن بولونجي هنايا راهي في السينغولير، راهي في المفرد، ما كانش اس معناتها ما راهيش في البلوريال. لو كان راهي في البلوريال نستعملوا نو كيما هنايا. اما اذا لما تكون نوتخ هنا نوتخ وين نستعملوها لما نحبوا نعبروا على ملك يكون في المفرد، حاجه نملكوها. مثلا نوتر بير، احنا مجموعه من الاخوه عندنا غير اب واحد نقولوا نوتر بير. مثلا نوتر ميزون يعني احنا كامل عندنا بيت واحد. نوتر ايكول، نوتر ميتريس، نوتر بيي اكسيتيرا. لما يكون الملكيه اللي نملكوها تعبر على المفرد، تكون في المفرد، تكون حاجة واحدة نملكوها احنا جماعة، إذا نستعملوا نوتر. نعاود لما تكون الملكية يعني الشيء ولا الإنسان ولا الحيوان ولا أي الحاجة اللي نملكوها يعني تكون في المفرد ونكونوا احنا نملكوها احنا جماعة نستعملوا نوتر. لما نكونوا احنا جماعة نملكوا حاجة تكون في الجمع يعني تكون في البلوريال نقولوا نو كيما هنا نو. نفس الشيء الفوتر والفو. فوتر للسينغولير يعني للمفرد والفو للبلوريال. اذا تو ديبون على حسب الحاجه اللي راحنا نملكوها. اذا كانت شفتوها في السينغولير يعني في المفرد بدون اس بدون علامه الجمع نستعملوا نوتر. اذا كانت في البلوريال يعني تكون فيها علامه الجمع نستعملوا نو. هذه اللي نحن. لكم انتم يعني فو نستعملوا فو لما تكونوا تملكوا شيء راه في البلوريال يعني اشياء. مثلا نقولوا فو زافير سكولير ادواتكم المدرسيه. فو بارون مثلا فو فوازان جيرانكم. فو كوزان اقاربكم وهكذا.
إذن هنايا notre c'est un adjectif possessif. Alors, notre boulanger travaille toute la nuit pour préparer ces délicieux gâteaux. هذه الحلويات اللذيذة. Alors, donc تشوفوا هنا c'est un adjectif démonstratif اسم إشارة. يدل على شيء مشار إليه. هذا الشيء يكون في الجمع يعني في البلوريال. C'est délicieux. هذه الحلوى اللذيذة. Alors, c'est هنايا c'est un l'adjectif démonstratif. إذا حطيت بحدا بعضهم بعض normalement نستفهم معليش. activité numéro 2 barre ce qui est faux يعني شطب على الذي خاطئ على الخاطئ. عندنا 7 ou 7 homme a construit sa maison tout seul. alors 7 ou 7 نعرفوا بلي 7 هذه تاع الفيمينان و 7 هذه نستعملوها للمذكر. الكلمه اللي تكون ترافق هذا الديتيرمينون تكون في المذكر وتبدا يا اما بالفويال او باش. اذا ام اولا مذكر يعني ماسكولين معناتها لازم نستعملوا سو وليس سات. هذه الاولى. الزوجه ام تبدا بالاش. القاعده تقول المذكر لما يبدا بالاش ما نستعملوش سو نستعملوا سات لكي لا يكون التعبير ثقيل ويعني شويه موسي. إذا نقولوا 7 طوم معناتها شكون اللي راه فوق هنايا هي 7 7 للفيمينا للمؤنث. عندك 7 و 7 تابل اي سي تابوري سون نوف. الوغ تابل هي اللي رانا نشيروا عليها. تابل سي فيمينا نقولوا لا تابل. اذا بيسكو سي فيمينا ما نستعملوش سو تابل نستعملوا 7 تابل. اذا هذه معناتها هذا هو اللي فوق 7 تابل اي سي هاد سي هنايا ديمونستراسيون يعني للاشاره وهنا للملكيه. اي سي تابوري سون نوف. نعرفوا بلي الطابله يكونوا عندها ايضا نوع تابوري يعني هي شغل كي البنك صغير. اي سي تابوري الوغ نستعملوا سي او بيان سي بيسكو هنايا السات رانا نشاوروا على الطاوله ورحنا نشاوروا ايضا على لي تابوري دونك نستعملوا سي. اذا هذه هي اللي خطا سون نوف يعني هذه الطاولة وهؤلاء لي تابوري هم جدد سون نوف. جي ديجا فو سي شونتور. لقد رأيت يعني من قبل هؤلاء ولا تاع الملكية شونتور. إذا نقولوا سي شونتور هؤلاء المغنيين أم هذه تاع الملكية. إذا هنا نتكلم على مغنيين. إذا راني نشاور عليهم معناتها نستعملوا سي شونتور هؤلاء المغنيين. إذا هذه اللي نبارو عليها. Mon frère a mal aux pieds. أخيرا مضرور من رجليه. ses chaussures lui font mal. يعني حذاءه لا بيرت تاع لو شوسور تاعه يوجعه الحذاء تاعو وجعه. إذا نقولوا ses chaussures هذه الأحذية أم أحذيته أم حذاؤه. إذا حذاؤه لماذا إلى مال بوركوا باسكو لي شوسور تاعه lui font mal معناتها نبارو هذه وتبقى هذه. Ce boulanger fait du bon pain. Ce إذا هنايا خاطئة لأن هاد اس نستعملوها فقط أمام الأفعال. هاد الاس تستعمل فقط قدام الفعل. هنايا بولونجي يعني الخباز. ce boulanger fait du bon pain يعني هذا الخباز يصنع خبزا طيبا. إذا سو هي الصحيحة. شوفوا activité numéro 3. إذن شو جي لامبريسيون كتبدلت بوزيسيون عفوا. إذا نواصل. activité numéro 3 complète avec l'adjectif possessif qui convient يعني املأ بالادجكتيف تاع الملكية الذي يناسب. tous les matins je me réveille à 7 heures je fais alors je fais quoi je fais toilette يعني كي شغل افتساك شغل كي الدوش يعني نغسل وجهي
وهذا كلشي اسمها لا تواليت. جو في تواليت. تواليت هنايا سي فيمينان، نقولوا لا تواليت. الوغ بيسكو جو يعني تواليت نتاعي، غادي نستعمل تواليت تاعي. قالك وظف الادجيكتيف بوسيسيف تاع الملكيه. اذا واش نديرو؟ جو في ما تواليت. لو كانت مذكر نقولوا مون، بيسكو الي فيمينان نقولوا ما. جو في ما تواليت. جو بوا لي، يعني نشرب الحليب تاعي. لي هنايا نقولوا له لي ماسكولان، معناتها نديروا لو ماسكولان تاع ما. لو ماسكولان تاع ما هي مون. جو بوا مون لي. الوغ جو برونس دون. اذا شوفوا مليح، دون راهي تتكمل بالاس، معناتها راها في البلوريال، معناتها راح نستعمل الادجيكتيف بوسيسيف او بلوريال نتاعي. اذا نحكي هنايا على دروسي، على سناني. مي دون. Je brosse mes dents. Le pluriel نتاع ما ومون هو مي. دونك نقول je brosse mes dents. Puis je prends cartable. Cartable masculin نقولوا le cartable. cartable تاعي أنا، معناتها mon cartable. Et je vais à l'école. Activité numéro 4. Réécris le paragraphe de l'exercice numéro 3 à la première personne du pluriel et fais la transformation nécessaire. يعني هذا الباراغراف تاع نيميرو 3 تاع l'activité numéro 3 قالك كتبه à la première personne du pluriel. première personne du pluriel يعني nous. اذا قالك دير لي ترانسفورم. حنا واش راح نديرو؟ حنا برك غادي نغيرو اللي لازم يتغير. مثلا tous les matins nous le réveillons. réveillons à 7 heures. بعد nous faisons. je fais. هذه تتغير، هذه تتغير. nous faisons. nous faisons. alors toilette. nous faisons quoi؟ لا تواليت نتاعنا يعني غادي ندير، انا غادي ندير غير تواليت وحده، كل واحد غادي يدير تواليت تاعه وحده. يعني يساجي تون سول تواليت، تواليت وحده، معناتها ما نقولوش نو تواليت، نوتر تواليت. نو فوزون. اذا هذه تتبدل، ملي تتبدل راح نسطر عليه. نو فوزون نوتر تواليت. كل واحد غادي يدير لا تواليت تاعه، معناتها تواليت تبقى في السينغولير، في المفرد. nous faisons notre toilette. من بعد je bois تولي nous buvons. nous ما نقدرش نقولوا نو تواليت. اذا قلنا نو تواليت معناتها كل واحد غادي يدير عده بليزيور تواليت، دونك كل واحد غادي يدير اون سول تواليت، دونك نقولوا نوتر تواليت. nous buvons notre lait. la même chose. notre lait. nous buvons notre lait. هذه ايضا راح تتغير. je brosse mes dents. عندها nous brossons nos dents. nous brossons nos dents. علاش قلنا هنا نو؟ علاش ما قلناش نوتر؟ باسكو دون هنايا راهي في الجمع، راهي في الجمع. كل واحد عنده عدة أسنان، ما عندهاش غير سن واحدة. ما نقولوش نوتر دون، نو دون، نو دون، أسناننا، نغسلوا أسناننا. هنا نقولوا نعملوا لا تواليت تاعنا، نشربوا حليبنا، يعني تبقى في المفرد. كل واحد غادي يستفرد بالحليب نتاعو وحده والتواليت نتاعو وحده. اما لي دون هنايا ديجا راهم في البلوريال، ما نجموش نقولوا نو بروسون نوتر دون، يعني نغسلوا كامل غير درس كل واحد يغسل درسه. لا نغسلوا كامل سناننا. دونك تبقى هنا في البلوريال، والبلوريال تاع مي هو نو كيما شفنا في الدرس. نو دون. جو برون مون كارطابل. اذا هنا شوفوا je prends تولي nous prenons. nous prenons nos cartables. دوك نفهمكم
نو كارتابل. لأنه لما نقول لو كان نحطو مثلا نو برونون نوتر كارطابل معناتها كامل حنا كيما درنا عندنا غير كارطابل واحد رايحين نحملوه وحدنا كامل كيما درنا نحملو كارطابل واحد محفظة واحدة، لكن كل واحد عنده محفظة معناتها غادي تكون مجموعة كبيرة من المحافظ نقولو نو كارطابل. إذن نو كارطابل avec اس à la fin. إذن nous faisons notre toilette. Je pense notre toilette. Non, notre toilette. Donc, activité numéro 5. Rédige une phrase avec un déterminant possessif et une phrase avec un déterminant démonstratif. يعني هنا تعطي جملة فيها واحدة فيها une phrase avec un déterminant possessif واحد فيها اسم إشارة et une phrase يعني جملة أخرى فيها un déterminant démonstratif هنا تاع الإشارة وهنا تاع الملكية. يعني مثلا نقولوا مثلا نقولوا la maison de nos voisins la maison de nos voisins est grande. إذن nos voisins déterminant possessif بيت جيراننا كبير. هذا الأولى. الثانية pour un déterminant démonstratif اسم إشارة نقولوا مثلا ces enfants sont bien éduqués. هؤلاء الأطفال مربيين يعني هاد الأطفال مربيين sont bien éduqués. وبهذا نكون كملنا مع هاد الدرس والتمارين تاعو ان شاء الله تكونوا استفدتوا. اذا نضرب لكم موعد آخر مع درس جديد وتمارين أخرى بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.